وتبارك الله على العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنىكم الحباب تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. يا احلى واغلى متتبعين على القلب، شكرا لكم بزاف. انا خواتي تندير معكم واحد الفيديو اللي نفسيتي مدمره، ما مرتاحاش. بعد شي مرات تتوقع لك بحال هكا. المهم انا خوتي كنت جالسة تفكرت الام ديالي، الذكريات ديالي، شبعت بكا صراحة والحمد لله. اللهم لك الحمد يا ربي، الحمد لله. ضروري تجي واحد الوقيته اللي تفكري الذكريات، تفكري كيفاش كنتي معاها، كيفاش الهضرة ديالها في كانت فين، يعني ما تحس بهذا الاحساس اللي فاقده الام ديالها. والله يخلي لكم الاميمات ديالكم يا ربي، والله يجعل ربي يطول ربي العمر ديالهم. المهم انا قلت نوض ندير مع العزاز الغاليين شي فيديو اللي ولفتكم بزاف، بغيتكم، ولكن الحمد لله بيت معكم فيديو حاسه براسي مدمرة ما هياش، ولكن ساليتو معكم بالفرحه ان شاء الله. تنتمنى من الله تبارطاجيو وتخليو كلمة زوينة ودعاء يا ربي، الله يفاجئها علينا وعليكم يا ربي الحبيب ولا اللي يخطيكم. دابا هنا غادي نطلعو نشوف سي ايوب شنو دار، ولكن دوك المقاطع خوتي راهم كانوا تصاوبوا ليا. تتوقع مع الفيديوهات بعض المرة يا اما تتمحيهم يا اما تتكوني تتصوري وما تتكوني تتصوري وانت محبسه، تيجيب لك بالك راكي تتصوري وما تتصوريش. دوك المقاطع اللي زوينين تيضيعوا لك، وانتم تقبلوا على اي حاجة درناها معكم. اللي خطيكم، نتمنى من نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. غنخليكم مع الفيديو الحباب ديالي، الله يكثر خيركم ولا لا يخطيكم. هنايا راه المفاجاة ديالنا والفرحه ديالنا غتخليوها تشوفوها في الفيديو ان شاء الله يا ربي. ربي يحفظكم وينصركم. وانا الحباب راه شي 12 هكاكين، الشمس تبارك الله حامي هذا النهار تبارك الله. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد يا ربي بالعدد. دابا غادي نطلعوا نسطح. الله يا ربي. ريان خليت عمران مع خليت ناسم مع ريان، ما طلقتوش من الجهد، نمشي نجهد ليه. المهم هنا الحباب الغاليين كما شفتوا هو راه كتشوفوني هنا عرفوني شنو جاية ندير. راني هو العجينة خمرت، هو نخبز. ايوا صافي هادشي ما كان الحباب. شي مقاطع كانوا عندي في السطح كنت صورتهم معاكم، جاب لي بالي تنصور وانا ما تنصورش، راني محبسه الكاميرا وايوب تا يهضر وعرفت شنو نقول لكم. شي مقاطع اخرين كنت صورتهم معاكم كنت محبسه الفيديو. ايوا هادشي ما كانت تتوقع حيت الشعاع ديال الشمس تكوني تتصوري بعض المرة من تتحبسي وتتولي طلقي الفيديو تيسحبني راني طلقت. ايوا هادشي ما كان الحباب، والله يخليكم لينا والله يتبعكم الخير. ودابا عرفتوا علاش هذا الفران حامي، جيت لقيت حكيمة ملقطه شي عواد. ايوا صاوبات، دار دوك العواد غلاط. ايوا صافي دابا مول الفران النوبة فيا. قالت لي حكيمة النوبة فيا. فيا دابا واخا يكون ليك قبل مني. صافي انا اللي غنخبز. صافي عرفتي دارت اخوتي وشاده ديك الطبلة دايرة هكايا، جيب ليا نيشان، جيب ليا قح. انا اللي على الشمس. والله الا باش ما تكحاليش. وي وشنو اختي؟ بصح هما خوتي الماء ديالهم ماشي بحال نتاعنا، والشمس عاوتاني ما تتديش كما حنايا. حنا راه الشمس دغيا تصبغك. ملي جات لهنا تصبغات شوية على اللي كانت تما، قالتها لي تا خالتي والله الا قلت لي حكيمة تصبغات على اللي كانت. قلت لها تما تتخرج جاية تتخرج، ماشي زعما جالسة غير في الدار، ولكن نيت هنايا الشمس تغلب شي شوية ماشي بحالهم هما. ودابا غادي نخبزو غنضرب العود انا وحكيمه، شكون اللي غادي يخبز، انا ولا هي؟ لا الا ما خبزتليش انا الاولى ما غنخلصكش. صافي ولكن صافي ولكن ها انتم شوفوا الحباب اخوتي، شوفوا الله ينجينا وينجيكم من عذاب النار. ساداتك يا فاعل الخير اللي قال كلمة زوينة او لا دار شي حاجة زينة راه غيلقى غير الجنة ان شاء الله، او اللي دار شي حاجة خايبة يا ويلو يا ويلو. ايوا والله ينجينا وينجيكم اخوتي مع عذاب النار يا ربي الحبيب. دابا ان شاء الله غادي نخبزو نضرب العود انا وحكيمه، شكون يخبز انا ولا هي. غندور لكم الكاميرا باش تبان انا جايبه طابله وهي جايبه طابله، جوج طابلات، ها طابلتي راه طابله حكيمة. ايوا كما قلت لكم هانتوما شوفوا العوافي، العوافي يا خوتي، الله ينجينا وينجيكم منها يا ربي الحبيب، وربي يستركم ويحفظكم. دابا هاد العافية وقيلا ما تقطع شي حكيمة. غيحمى شي متي حما الفران تديري الخبز وتتولي تجبديها. وي راه قالك لبسوني جاكيطه. واش غنقول لكم اخوتي، تنصور ما عليا ما بيا، تجاو عندي شي ضياف اللي اش نقول لكم، ما حق لا قلبي تيضرب. جات عند اختي عزيزه من فرنسا، خويا دافيد، شكرا ليهم بزاف. مفاجاة ما كانتش على البال. سير سير عند خالتو عزيزه، سير سير. علاش؟ اجي الزين ديالي. سير اجي. سير. اجي سير. عندي. اصبر. اجي عندي، أجي. دابا هي راه قالت لي راكي عجنتي، راكي عجنتي، غنجي نشوفك تتخبزي. والله خوتي ما كانت على البال، ولا قالت لي صيفطت لي في الصباح واحد القليبات. اش نقول لك، راكي انت في البال mais باش oui يا عزيزه، اش نقول لك، والله يا خوتي لا مفاجاة صراحه، الله ما عرفتش واش نلوح الخبز ولا ما نلوحش. غاب شويه، غاب شويه. اه والله العظيم انسانه صاحبتي، ما عرفتش والله. وعرفتي شنو، اقسم بالله لا عرفتي دابا تهضر انا وحكيمه، يلاه ما عرفتش شنو كنت غادي نقول، غنجبد واحد النقط، تجبدي ليا في الباء، تجبدي ليا في الهضرة. ايوا شتي، دخلت عليك. قال لي ايوب بوشرى طلعت تلقى عزيزه ودافيد، ناري على فرحه. هو ما على بالوش انا انايا وصحاب شي واحد من خوه واقيلا. يمكن. ودابا قال تنقول له انا راهي قال له شكون راه بحال ديال حبيبي مع شكون، وصحبو دابا شي أيوا واحد من صحاب. العائلة. ورانا وحده من العائلة نيت ياك. وكم الحمد العائلة لله، وحق الحمد الله. لله. شوف العائلة. عزيزه. انا راه انت ما كنتيش من العائلة، ما تجيش. حسب بحال اختي ولا اكثر من لا، اختي. الحمد لله لا حشم. اللي عالم وحق الله، واحد المعزه بوحديتها. الخبز قال لك دافيد هنا. دافيد. إيه، قلت له الخبز. لاباس. شوفي، سير الدار. تيشوف الدار مسكين، جا لقاها رايبه، دابا غيجي لقاها مبنية. والحمد لله، بشوية اللهم بشوية لك ان شاء الله الحمد. تكملي. يا عزه ما تشوفينيش في التليفون، شوفيني مباشرة لوح الخبز. اه اييه، انا شفتك déjà، مش هذه المرة الاولى شفتك. لا، قال لي جيتي خليك. إيه، شفتك واحد المره، لا مش انت هي، لا. لا. لا، فاطمة الزهراء اللي كانت. يا رب. ما غديريش هادي. السلام عليكم. سلام. ما طيقتيش وانت انا راه ما طيقتش. حيت ما كاين لا الو لا message لا والو. ولا راه صيفطات لي قليبات في الصباح. مفاجأة والله إلا لا مفاجأة. كيف بقاو الوليدات، كيف بقات الوالدة؟ الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله. والحمد لله. لا صافي. نتوما بقوة الفرحة، راه قلت لكم اخوتي كيفاش بديت الفيديو، كنت ماشي في كانتي ما مرتاحة، سبحان الله بحال اللي حست بيا. ايوا وجات فرحاتني والله العظيم لا فرحة صراحة. الله بديت معكم واحد الفيديو مديومة وما عرفتش كيفاش، والحمد لله اللهم لك الحمد. دابا اخوتي الخبيزة نتوما كيفاش دايرة. دابا غادي نمشي عند المتتبعة ديالي، راه طلعات للدار وسبقتني، وتبقاو معايا الحباب، الله يخطيكم عليا والله يتابعكم الخير والتيسير يا ربي. خوتي العزاز، تحاميت انا وفاطمة الزهراء على الغداء، على الشقة، على الحداقه يا اختي. صافي انا راني عجنت وخبزت كما شفتوني، بديت معكم فيديو ما هياش وغادي نساليه معكم وانا فرحانة يا اختي، فرحانة بصاحبتي واختي جات لعندي. والله قلت لها هذه يومين ما عرفتش حسيت براسي مدمرة، ولكن شفتك جاتني واحد الفرحة. فاطمة الزهراء قالت لي هذيك الضحكة اللي ضحكتها بشرى ديال الفرحانين، وخارجه مسكينه تتسبك تشوف بشرى اللي تضحك الضحك هذا من القلب، اللي ما تتشوفش بشرى تضحك ديك الضحكة. والله القسم اخوتي، عرفتي كنرضع زينب وانا نسمحها في الفران لتحت، كتضحكني واحد الضحكة خارجه من القلب، كنقول ويلي زعما واش بشرى غتضحك هاد الضحكة مع حكيمة، زعما واخا كتضحك مع حكيمة ما غتضحكش هاد ديك الضحكة. الضحكة خارجه خرجت. من القلب. عرفتي حيدت الزوله لبنتي، خرجت كنطل من هنايا من الساحة وانا نسمع الصوت ديال الصديقة ديال بشرى، وهذا الولاد ديال العائلة كان كامل قلبنا بقى كنضرب مشينا. الحمد لله بالسلامة ديالها. الحمد لله. حنا نضل الكوزينة سرق جري سرق جري. سرق. عرفتي كيجي عندكم واحد الضيف عزيز كتلفي على القبلة ما كتبقايش والله. عارفة فين جات. قال لي ايوب نوضي ديري الغدا، قلت له شوف عزيزه هنا انا ما غندير لا غدا لا والو. قلت له حيت عارفاني شنو زعما صراحة الله تتجلسي مع واحد الحب، ما كذبش عليك يا عطيني واحد الحب وحديته وانا عاوتاني هكاكين، ما يعلم الا الله سبحانه وتعالى. غادي عاد كتقلب. اييه صافي هنايا. نخليوها هذا وخليكم مع الفيديو. يلا الحباب نطول عليكم ان شاء الله، دابا نشاركوا معكم حاجات اخرين. الله يسهل عليكم والله ييسر لكم اموركم، وشكرا لكم بزاف. باش نصيفط الفيديو ديالي راه ما مصيفطاش مع العزاز الغاليين. يلا شي كلمة بعدا فاطمة الزهراء. والسلام عليكم العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. انا راني دخلت معكم في الموضوع direct، لان كما قلت لكم الفرحة باينة من على وجهنا. والله العظيم. الحمد لله باش كيجي عندنا شي متابع عزيز وشي صديقه عزيزه، الحمد لله والشكر لله يا ربي، كتكون الفرحة باينة علينا. والله يعطيكم تنتم آمين يا رب. الله يفرحكم دنيا واخره ويفاجئها على اللي مكروب يا ربي آمين. لما تفاجئها درنا واحد الكليسه برا غزاله يا فاطمة زهراء، عطينا واحد الكويس ديال اتاي، قلت نبدا نزربوا بعدا الغدا هو الاول عاد نديروا بعدا. حنا بشرى مغاربة كيجي شي ضيف كنحطوا له بعدا البريدي الدافي اللي معروفين به، عاد كنديروا لهم كناكلوا. قالت لي حنا تغدينا، قلت لها راه درت انا واحد شوية البصاره هي اللي ناوية نتغداو. سبحان الله كيف كتقول لها واحد جدي الله يرحمه مسكين، الله يجيبنا في وجه من نشربوا كويس داتاي، وصراحة الله يجيبنا ربي في من نشربوا كويس داتاي وناكلوا الغدا ديالنا. والله يخليكم لنا الحباب، وتبقاو هنا نقول السلام عليكم والله يخليكم. شكرا لكم بزاف حيت اختكم بشرى ما دايرهش الفيديو هكا باش نلعب خليو معكم. لنا ال commentaire اللي كيحفز وديك ال like اللي باش تعرف عدد المعجبين ديالك. لايكيو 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 وقبلوا علينا وتهلاو لنا فراسكم. السلام عليكم. يلا الحباب السلام عليكم، الله يخليكم.